بنوتات، واخيرا Shein haul من عند خوله اللي كن commander عندها الحويجات ديالي من Shein. دابا هادي رابع commande كن commander عندها، كلشي زوين، التعامل ديالها top وما كتعطلش la commande. يلاه نشوف شنو خديت. غير كنقيس معكم les articles دابا باش تشوفوهم كيفاش كيجيو وهما ملبوسين. باقا ما مقاده لا outfit لا حتى شي حاجه. bien sûr خاص تقاد ليهم اللبيسه ديالهم مزيان، بالفولار ديالها، بالصبيبات ديالها، بال sac ديالها، بالميك اب ديالها. alors دابا راني كنقيس بشيلان عشوائيين غير باش نوريكم les articles كيفاش كيجيو. اما هما غادي يعجبوكم اكثر bien sûr فاش غادي نقيسهم مزيان او نلبسهم باش نخرج بهم. غنكون ديك الساعات مقاده لكل لبيسه ديالها شديدة الفولار وكل شيء. بالنسبة la commande ديال Shein كناخذها من عند Shein Maroc by خوله، كناخذ من عندها دائما. هذه ماشي اول commande كندوز عندها، les commandes ديالي كاملين مؤخرا كلهم من عندها، ديال هذا العام هذا كله من عندها. les commandes كيوصلوني كيف ما بغيتهم، كيف ما هما، ما ناقصه فيهم حتى شي حاجة وما كيتعطلوش. لقيتوني دابا وصلتني هاد la commande شهر دابا، باقي ما لبست منها حتى شي حاجه، يلاه غنبدا نلبس فيهم ان شاء الله. après غادي ندوز ان شاء الله ديال البرد، فاش يتقاد الجو غادي ندوز la commande ديال البرد باش ناخذ فيها مونطوات ولبسات زوينين ان شاء الله اللي ندوزو بهم البرد. حاجة اخرى البنات اللي كيبغيو يدوزو les commandes من Shein من Marketplace، راه حتى هي كتجيب لكم les commandes اللي كاينين في Marketplace، وهذا الشيء اللي ما كيديروش بزاف ديال البنات اللي كيجيبوا les commandes Shein. حاجة اخرى بالنسبة لطريقه الدفع، هي اللي كانت كتزعمني من الاول انني ناخذ من عندها، كتعطيوها une avance، après كتجيب لكم la commande ديالكم عاد كتكملوا لها الفلوس. يعني البنيته confiance 100%، ثقة في راسها، ثقة في les commandes ديالها اللي كتجيب، يعني ما عمركم غادي تلقاو معاها شي مشكل نهائيا. وهذه هي الحاجة اللي خلاتني انني نبقى ن commander من عندها دائما، لا ليا لا لراجلي لا لاي واحد. يعني كيقول لي نصحينا بشي بنت ديال Shein. هنا كنقول لكم باقا هاد le sachet اللي فيها les accessoires، وباقا sachet اخرى فيها les sacs و les foulards، تندير لكم فيديو اخر ن partager ها معاكم.